التوقعات بتاعك شنو بالظبط كده في المسا دي؟ احنا كلنا مع بعض جايين نشكر ربنا، لكن اكيد في الشكر بيكون في توقعات مختلفة. انت بتشكر ربنا، اكيد بيكون في حاجة معينة انت عايز تقدم لربنا كشكر. So في المسا دي احنا قاعدين نشكر ربنا مع بعض. اكيد لما نشكر الله، ربنا بيكون مبسوط، بيسدد كل الحوجات بتاعتنا. لازم يكون في ايمان قدر كده. عشان كده مع بعض احنا قاعدين نخمن الدين بتاعتنا وقاعدين نتامل قدر شنو ربنا كويس العمل في حياة بتاعتنا، قدر شنو هو يستحق كل المجد والكرامة والسلطان، قدر شنو هو عظيم في ملكوت بتاعه، قدر شنو عظيم في السماوات، قدر شنو عظيم في وسطينا، قدر شنو عظيم في عمل بتاعه العمل في حياة بتاعتنا في الفترات اللي فاتت. مع بعض احنا قاعدين نصلي في كلمات بسيطة، قاعدين نقول لربنا انت تستحق كل المجد والكرامة والسلطان. ما تكون زول اناني في دقيقة انك تقول ربنا شكرا، لانه هو يستحق كل الشكر. انا قلت ما تكون زول اناني تقول ربنا شكرا ونيجي بيجي كل الاشياء اللي عمل في حياتك كويس في الزمن بتاع المؤتمر. Assim me sinto muito feliz, ma fico اسم بتاعه بيفوت كله اسم، هو كبير يستحق انه نحن نديه المجد، نقول له الشكر. Amen.